السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن الدورة المحاسبية على برنامج السب. الدورة المحاسبية هي سلسلة خطوات لتسجيل ومعالجة العمليات المالية. الهدف منها دقة البيانات والتقارير المالية التي تساعد متخذي القرار. الخطوة الأولى تحليل العمليات المالية. تبدأ الدورة بتحليل المعاملة مثل فاتورة المشتريات، المبيعات، المصروفات، تحديد الحسابات المدينة والدائنة، ربط المعاملة بالحساب المناسب من شجرة الحسابات. مثال: شراء بضاعة نقدًا هيبقى القيد من حساب المخزون إلى حساب الخزينة. الخطوة الثانية تسجيل القيود اليومية. يتم إدخال القيود باستخدام كود FB50 أو F-02. تحديد الحساب المدين والدائن والمبلغ. التحقق من توازن القيد قبل الحفظ. مثال: تسجيل فاتورة مشتريات بمبلغ 10,000 جنيه، القيد من حساب المخزون بمبلغ 10,000 إلى حساب الدائنون المردون 10,000. الخطوة الثالثة الترحيل إلى حساب الأستاذ العام GL. بعد الحفظ يتم ترحيل القيود إلى الأستاذ العام. الأستاذ العام يحتوي على كل الحسابات الرئيسية. برنامج ساب يربط القيد بحساباته أوتوماتيكيا. مثال: فاتورة المشتريات ترحل لحساب المورد وحساب المخزون على برنامج الساب بشكل أوتوماتيكي. الخطوة الرابعة إعداد ميزان المراجعة. ميزان المراجعة يعرض جميع الحسابات مع رصيدها، يهدف للتأكد من توازن المدين والدائن. في الساب يمكن استخراجه مباشرة بالتقرير. الخطوة الخامسة والأخيرة إعداد القوائم المالية. القوائم المالية الرئيسية: قائمة الدخل، الربح والخسارة، الميزانية العمومية، قائمة التغير في حقوق الملكية، قائمة الاتفاقات النقدية. يمكن عرضها مباشرة أو تصديرها إلى إكسل. إتقان الدورة المحاسبية ضروري لكل محاسب يعمل على برنامج الساب. وبكده نكون اتعلمنا الدورة المحاسبية على برنامج الساب، وشكرا لكم.